اللبناني مخير بين سألت ما فينا نشتري فيه كل شيء غالي. بالمليار مليار لليرة العمليات كل الدفع تبعها بالدولار. لقمة عيشهم. قد البيئة تحت منه وفوق منه ما بيقدر يعمل. اسمي بارود بالتالي جيش صححني كتير منيح وصحت بطلت باخد دواء رسلت دايمة الجيش وحوش. وأنا هلأ بقدر أقول بكل ضمير مرتاح نحن على صعيد الاستشفاء وضعنا ممتاز جدا. وضعت قيادة الجيش من 4 سنين على رأس أولوياتها الطبابة العسكرية، مع كل شيء بيتطلبه هالأمر من تحديات لتطويرها وتحديثها والإبقاء عليها كجهة ضامنة فاعلة بلبنان، خاصة مع استشراف لمرحلة مقبلة صعبة. هالتحدي اللي واجهته قيادة الجيش نابع من استراتيجية بتقول إنه من خلال الطبابة العسكرية صحة العسكريين وعائلاتهم الجيدة بتعني حكماً جيش ووطن بصحة جيدة. مستشفى عسكري مركزي، 5 طبيبات مناطق بيتبع لها 46 مستوصف، تعاقد واتفاقيات مع عدد من المستشفيات والمراكز الطبية المدنية والمختبرات داخل وخارج لبنان. كل هالإمكانات لتقديم أفضل خدمة طبية لحوالي 10% من الشعب اللبناني. نعمل 4 مستوصفات جداد ما كانوا موجودين، نعملوا بكل منطقة مستوصف. نعمل مستوصف جديد ببرقايل كمان تم تجهيزه بأحدث المعدات، كذلك بالبقاع براس بعلبك تم إنشاء كمان مستوصف جديد، كذلك بجبل لبنان مستوصف شكري غانم مستوصف حديث جديد كمان انعمل، وعنا بالجنوب في مستوصف جزين. تمت بخطوط متوازية عملية تطوير وتحديث الطبابة العسكرية مركزياً بالمستشفى العسكري المركزي وبكل المناطق، ترميم المباني وإضافتها واستثمارها بحد الأقصى، العمل الإداري والمكننة خاصة لجهة ضبط الفاتورة الاستشفائية، الكادر البشري الطبي من ممرضين وأطباء، المعدات والمستلزمات الطبية، الدواء وغيرها من الأمور الطبية الشاملة. إلا أنه النقلة النوعية الأبرز كانت بإنشاء طابق العمليات الجراحية بالمستشفى العسكري المركزي اللي بضم 5 غرف عمليات صممت وأنجزت وجهزت بمواصفات عالمية. إنشاء هالطابق سمح بنقلة نوعية على صعيد العمليات الجراحية بحد ذاتها، وصار المستشفى العسكري المركزي يجري عمليات حديثة ونوعية ما كان يجريها سابقا. بذكر على سبيل المثال استئصال الكلوة عم بتتم بالمنظار، استئصال البنكرياس، استئصال المعدة والكولون. هيدي كلها عمليات كبيرة تجرى فقط بمستشفيات مجهزة وجامعية. حسنا أكثر وطورنا، عملنا عمليات استئصال المريء، وهيدي عملية لا تجرى إلا في بعض المستشفيات الجامعية. بعد العملية يعني رجعت أحسن من الأول، ما في أي مشكلة أبدا. أجي كان واحد بده يعمل عملية حيدي على المستشفى العسكري ما في يعملها، قد البيئة تحت منه وفوق منه ما بيقدر يعملها. مؤسسة العسكرية هي بتساعد العسكري وهي بتساعد هداية المريض. قلت لهم أحسن مستشفى
بلبنان هي مستشفى العسكري. المستشفى اللي شفته اليوم يختلف تماما عن المستشفى اللي كنت بعرف. سنة عن سنة عم نشوف فرق كبير، خاصة هلا فرقت حقيقة 180 درجة. أطلقت الطبابة العسكرية فكرة توحيد كود العمل الطبي بين وبين كل المعنيين من وزارات ودوائر ومستشفيات بهدف توحيد لغة العمل، من بعد ما خضع عدد من العسكريين لدورة ترميز بالجامعة اليسوعية. ويشهد بهالمجهود الجبار لجهاز التقليل وقسم الموازنة بالطبابة. كان هالأمر مطلوب لحتى نوحد المصطلحات الطبية بين الطبابة العسكرية والمستشفيات المدنية والأطباء، كونه كل طبيب مخرج من بلد وبيحكي لغة معينة. إنجاز كبير حققه جهاز مراقبة الخدمات الطبية. هالإنجاز شمل تغيير بعمل الجهاز وصلاحياته، وهو إنشاء الكول سنتر اللي ضبط عملية دخول المرضى للمستشفيات المدنية وضبط الفاتورة الاستشفائية لها الناحية بشكل كبير. عملنا سنتراليزيشن لكل شيء اسمه ديسيجن بالادميشن، يعني كل شيء اسمه قرار دخول، لأنه هون كانت المشكلة الكبيرة. قرار الدخول صار سنترلايزد بالكول سنتر. الإجراءات اللي اتخذت والتدابير اللي انعملت لضبط الفاتورة الاستشفائية الحمد لله عطت نتائج ممتازة، والاشياء اللي قدرنا وفرناها دون تقصير بتقديم الخدمات اللي لازم تتقدم، هالتوفير هذا ساعدنا لنسكر عجزنا ونسكر كسرنا. وبيقوم جهاز مراقبة الخدمات الطبية بتأمين التواصل بين المريض والطبابة ومتابعته يوميا بالمستشفيات المدنية من خلال المندوبين اللي استحدث وجودهم بهالمستشفيات بهدف متابعة أوضاع المرضى الاستشفائية والإدارية ومعالجة أي شكوى أو أمور عالقة. المندوب هو الأساس، بس تفوت على المستشفى خبر المندوب، تعرف على المندوب، حاطين على طول رقم مندوب الجيش ورقم الكول سنتر او البارت من الكول سنتر يلي اذا حيلا مريض عنده حيلا مشكله بيقدر يتصل 24 على 24. إلا أنه الأمور ما بتكون دايما وردية، وتوالت الأزمات على الوطن لبنان، وأولى هالأزمات كانت جائحة كورونا اللي تولت الطبابة العسكرية مجابهتها بكل إصرار وعزيمة واحترافية طبية، الشيء اللي ما أدى لتسجيل أي حالة وفاة بكورونا بالمستشفى العسكري المركزي. بالإضافة للعلاجات الكلاسيكية اللي هي معروفة والبروتوكولات اللي معتمدة عالميا، استعملنا تقنية بعتقد كنا الوحيدين بلبنان اللي استعملناها واللي ساهمت بشكل فعال بمعالجة وإنقاذ عدة مرضى ووصلناهم للشفاء التام. وازدادت تداعيات الأزمة الاقتصادية والمالية تباعا، هالأزمة اللي أثرت على كامل القطاع الطبي بلبنان وعلى كل الجهات الضامنة، وبرز بشكل واضح توجه قائد الجيش العماد جوزيف عون للحفاظ على وضعية الطبابة العسكرية واستمرارية عملها اللي أصبح مكلف جدا. حسيت أنه إصراره شو ما كانت الظروف على عدم التقصير بتقديم الخدمات الطبية للمستفيدين من الطبابة العسكريين وعيالهم وأهلهم، لازم تضل الطبابة مأمنت لهم. نظرا لتقلب سعر صرف العملة الشركات بطلت تنزل بالمناقصات، اضطرينا نلجأ نحن لاستدراك الحاجة بقلب الطبابة عنا بالطبابة العسكرية. استدركنا حاجتنا أول سنة بال2021 لنهاية ال21 على أمل أنه بتنتهي الأزمة وبنرجع بنلجأ للتلزيمات. عم نستدرك حاجتنا هلأ لنهاية العام 2022 لحتى نأمن حاجة الطبابة من كل شيء، المواد المستهلكة والأدوية. بوقت وصلت المعاناة بالمستشفيات المدنية لحد عدم القدرة على تأمين المستلزمات الطبية، عدم القدرة على تأمين الدواء، نقص حاد بالكادر البشري الطبي، عدم القدرة على تأمين علاجات مرضى السرطان، بقي المستشفى العسكري المركزي واقف على إجراه بفضل جهود استثنائية لكل العاملين بالطبابة العسكرية إدارياً وطبياً. 90% أو 95% من العلاجات الكيميائية متوفرة. ما انقطعت المستشفى من أي عمل طبي، من أي مواد طبية، وعم بتقوم بعملها 100%. وتولت الطبابة العسكرية الحفاظ على استشفاء مرضاها الموجودين بالمستشفيات المدنية على عاتقها وبنسبة 100%. علاقتنا مع كل المستشفيات ممتازة، كل مرحلة بمرحلتها عم ندرس التطورات اللي عم بتصير لحتى نوصل لأفضل الحلول اللي تكون مناسبة لنا ولإلهم
وأهم شيء ما نقصر تجاه المريض. سألت قال هاي بتكلف كتير بالمليار. نشكر الله على الجيش وعلى طبابة الجيش اللي الحقيقة ما صدقت إني أنا عملتها، ما صدقت. وكل إنسان بشو اسمه بقول له راح على الجيش، طبابة الجيش وحكمة الجيش. ما بخلت قيادة الجيش ولا الطبابة العسكرية بتقديم الأفضل والأنسب لكل مستفيد، فهن بيعتبروا كل مريض فرد من العائلة العسكرية الكبيرة، وبيتعاملوا مع حالته على أنها بتعنيهم بشكل مباشر، وبيتابعوا كل حالة بكل تفاصيلها داخل وخارج لبنان وصولا لشفاء التام. وقت اللي منلاقي ما بقى لها علاج بلبنان وعم نضطر نبعتها لبرا. في حالات كتير هيك عم نتابعهم والحمد لله كتير عم ننبسط بالنتائج، بس يرجع المريض وتشوف كيف كان وكيف صار. أخذت الجيش بالطيارة قبل الأوبراسيون، كان في كتير دكتور وعطولي كتير دواء وحطولي ماسك بتم العدامات وقصولي بطني وشعته كانت كتير منيح. أنا بحب الجيش كتير. نحن بنعرف قد ايه بتكلف العملية، والأكيد إنه لو ما الجيش ما كنا قدرنا نعملها، بتفوق إمكانياتنا بكتير. نحن أكيد وجودنا حده كان له كتير أثر إيجابي على تخطي هيدي المرحلة. ما في أنكر فضل الجيش علينا، لأنه لو ما هيدي النقطة الأساسية نحن ما كنا أصلاً رحنا على فرنسا وما كنا شفنا مارون هلأ قدامنا بصحة جيدة. هو بطل كبير. كل الناس عم تدفع والأرقام كتير كبيرة، العمليات كل الدفع تبعه بالدولار. عن جد المنظر حزين جدا، بس اللي كان لافت أنه يفوت عسكري عامل عمل جراحي كبير يؤدي له التحية ويقول له الله معك وطن. أصبح الاستشفاء بلبنان فقط للأغنياء، وتحولت المستشفيات لأماكن فارغة باستثناء بعض المرضى الموجودين. إذا سألتهم بيجاوبوا أنهم عم يتحكموا على حساب الجيش. هالشعلة اللي مصرة المؤسسة العسكرية على استمرارية إضاءتها بتشكل نقطة الضوء بآخر النفق، ويلي بإرادة وتصميم الجميع لازم نطلع منه. أنا موضوع الطبابة بيعني لي كتير، وخاصة هلأ بالوضع الاقتصادي السيء والتعيس. بعض المستشفى العسكري والطبابة العسكرية عم تعمل الإنجاز وراء الإنجاز، وبعدها عم بتأمن الطبابة للعسكر وعياله.